السندباد. على قلق المسافة يا بلادي، على قلق المسافة يا بلادي، حملتك في الحنايا والفؤاد. حملتك ألف جرح ألف موت، فما انطفأ اتقادك واتقادي. كعادتنا نقاتل مذ خلقنا على أنثى بسوس أو جواد. غريبا كالقصيدة في زمان يبيع البندقية بالمزاد، لأن الحرب تنسل من قرانا وتجتاح المدائن والبوادي. أتيت ونصف وجهي من دخان بلا لون ونصف من رماد. أتيت من السعيدة حيث أرض بلا سعد غدت وبلا سعاد. أتيت كأن فلاحا عجوزا أضاع حقوله قبل الحصاد. أتيت كأنما طفل يتيم يخال أباه مال إلى الرقاد. أتيت كأن أما عند باب على عتباتها وقف المنادي، تقول لهم وقد عادوا إليها: أيرجع من تلقته الأعادي؟ وتسند ظهرها للباب حمدا وتذرف دمعتين على انفراد. أتيت مشردا من دون مأوى ولا مرعى ولا ماء وزاد. أتيت مجردا من كل شيء عدا صوت القنابل والمضاد. يقول الأصدقاء: ذرفت شعرا وأبكيت الحمام بكل وادي، وتخفي من تبصرك المآسي، وحزن بلادك الخضراء بادي. وما كان الذي قالوا، ولكن بي اليمن المخضب بالسواد. على اليمن السعيد قفوا حدادا، فما بيد المحب سوى الحداد. وبي صنعاء تجترح الأغاني وتشدو بالقصائد في النوادي. تموت الحرب في بلدي إذا ما تصافحت القلوب مع الأيادي. ويرجع شهريار من المنافي إلى اليمن الحبيبة شهرزاد. وألف قصيدة تروي هوانا وتحكي عن جنون السندباد. يتيما لا أرى في الأرض مأوى لحزني غير وجهك يا بلادي.